Hi guys, how are you? I hope you're doing good. So ما بقى والو الجهوي، بقات ليه حرفيا 9 ايام. مخلوع وما عارف ما دير وما قريتي والو وما درتي شي حاجة وخايف انك تسقط. من نيتك باغي تسقط وانا كاينه؟ غنعطيكم واحد الخطة، المدة اللي بقات غادي تخدموا فيها مزيان، غادي تخرج الوحش اللي عندك في الداخل ديالك وتقدر تجيب احسن نقطه، تفرح والديك وتفرح انت ودوز احلى صيف وتفقس شي عديان. So قبل ما نبداو، متنساوش ديروا like، subscribe and thank you so much للدعم ديال الفيديو اللي فات. كنتمنى يكون نفس الدعم لهذا الفيديو and let's go، نبداو. يلا دير like، كنشوفك، دير like. قبل ما نقول لكم ال programme اللي درت لكم، بغيت نقول لكم ان المدة اللي بقات لكم مده كافيه بزاف. ما تقولش انا ما قاري والو انا غنصدر. No no no، ما حدك باقي ما جالش في القاعة الامتحان، الورقة قدامك وواحد كيدور عليك، واحد المراقب، لا اله الا الله. انا في المحلي وقال في ال physique كيديروا لي بحال كيشوفوا تحت القماطه، شحال نقلب ال physique هبيت. المهم، ما حدك باقي ما جاش في القاعة الامتحان، الورقة ما قدامش، ما مقفل والو، باقي الوقت، باقي الوقت فين تجيب احسن نقطه. So نبداو لكم، طولت عليكم الهضره، نبدا لكم بالمقرر، بال programme. So هنا كتبتو ديالي، غنقولوا لكم ونخلي لكم القناة ديالي مرة اخرى. ادخلوا عندي بزاف وصيفط لكم ملخصات وكلشي كان زوين. غنصيفط لكم حتى هذا الا بغيتو. Okay، let's go، نبدا. عندنا اول نهار اللي هو الحد، اللي هو اليوم دابا. غتبدا غتشوف الفيديو، غدير like ودير follow وغا تمشي من دابا. Okay، انا الصباح مادة ادبيه، كتبت الافضل شيء ما يجوز التربية الاسلاميه، مواد الحفظ. احفظوا عباد الله، انا بزاف ديال الدروس. اللي ما شافش الفيديو اللي فات يشوف الفيديو اللي فات، قلت لكم كل مادة وكيفاش تقدروا تقراو وتجيبوا فيها نقطة زوينه، يكون كلشي سهل وزوين. قلت لكم الصباح مادة ادبيه، اجتماعيات ولا تربيه اسلاميه، الطريقة اللي قلت لكم تخدموا بها غتخدموا بها، وان شاء الله غتفهموا كاع الدروس وتحفظوا كلشي. في العشيه، في المساء، انا ما درتش التوقيت حيت على حسب، كاين اللي ما كيقدرش، كاين اللي عنده الصداع، كاين اللي عنده الضياف، كاين لا يهمني. المهم انا قلت لكم التوقيت، ما قلتش لكم التوقيت باش كل واحد يدير التوقيت اللي بغا. اذا في المساء مادة علميه، مراجعه دروس رياضيات. الرياضيات قلت لكم ربيع الغزواني داير فيديو فيه 3 السوايع، كاع الدروس، it's very easy. ال maths زائد غتخدم جهويات، قلت هتخدم جهويات الف مره، ولكن please please، والله خدموا بزاف ديال الجهويات، خدموا 20، خدموا كاع الجهويات اللي كاينين كاملين باش تمكنوا من طريقه الجواب. And اثنين غدا، يلا قلتي ما تبداش اليوم، غدا غتبدا. اثنين في الصباح كالعادة مادة ادبيه. في الاول، نهار الاول حفظ اجتماعية تربيه اسلاميه، قلب français عربيه، قواعد، داكشي اللي قلت لكم، قواعد production de l'écrit. غنمشي تشوف sujet ديال الاعوام اللي فاتوا، العربية قواعد. كاينين اساتذة زوينين، محتاجين شي حاجة قولوا لي في انستغرام، انا نصيفط لكم اساتذة زوينين كيشرحوا مزيان، دروس ملخصه، نصيفط لكم ملخصات. حنا ناضيين غنجيبونا، حنا واعرين، غنجيبو احسن نقطة في الجهوي. عندنا في المساء مادة علميه، physique. قريت في النهار الاول ال maths، دابا physique. Physique زائد انجاز جهويات من 2015 ل 2025، كاع الجهوي نفس الحاجة ديال ال maths، نفس نخدموا جهويه بزاف، تعودوا على طريقه السؤال ان يجيكم كلشي ساهل. ثلاث بعد غدا، دابا راه النهارات غادي كيدوزو، نوض تقعد نوض. ثلاث الصباح مادة ادبيه، تركيز على التدرب في طريقه الاجابه. الجواب please، بزاف كيكونوا كاتبين الجواب متاكدين منه، فاهمين، حافظين كلشي، كيكتبوا، كتكون الصيغة ديال الجواب، طريقه الجواب اللي كيجاوب بها كتكون غلطه، وكيضرب لها المصحح على كلشي وكتقولب وما كدير والو. So طريقه الجواب كي غديروا ليها، امشيو دخلوا يوتيوب، جهوي كاع المواد، غتشوفوا شخص كيصحح، كيكتب طريقه الجواب وكيكون كيدوي، كيكون كيشرح وكيكتب، غيوريكم طريقه الجواب كي دايرة مزيان. مثلا ال maths خدمتي واحد l'équation، كتكتب solution، la solution de cette équation est، داكشي منظم، داكشي زوين، طريقه الجواب باش المصحح. ما يجيش يتكرفس يقول انا مال هذا مكرفسنا، تكرفس عليه انا نحطها zéro. لا اله الا الله، ما كيعرفك ما كتعرفو. المهم دعيتهم الله. المساء مادة علمية SVT هي الاخرى، غتخدموا جهويات بزاف وحفظ اغلبية المفاهيم، système nerveux، motricité، المفاهيم كاملين حاولوا تحفظوهم please. ال SVT شوية صعيبه، خصكم تعطيو ليها واحد الجهد، خلوا ليها جهده. الاربع في الصباح مادة ادبيه، انجاز اكبر عدد من الجهويات. سالينا العربيه، الفرنسي، التربية الاسلاميه، الاجتماعيات، حسب الوقت ديالكم. ساليتوهم، شدوهم كاملين وخدموا فيهم اكبر عدد من الجهويات. هما خدموا جهويات. انا علاش ما بديتش ليكم من الاول؟ حيتاش مواد ادبية شوية د الوقت، خص تاخذ فيهم شوية د الوقت، يومين، 3 ايام، كاع 4 ايام اخرى ما بقاش الوقت، خصكم تزربوا. المهم تاخذوا فيهم الوقت ديالكم، من بعد غتخدموا فيهم جهويات ال maximum، هما بحال المواد العلميه. في الليل مراجعه شاملة تشمل المواد الثلاثة العلميه. ساليتو من ال maths، ساليتو من ال physique، ساليتو من ال SVT، شي واحد النهار غتجمعوا فيهم كاملين كاملين كاملين، جمعوهم كامل. شوفوا ربوا الجهد اللي عمركم ما درتوه، الجهد اللي عمركم ما درتوه في حياتكم كاملة ديروها في الوقيته اللي بقات. عافاكم please، بغينا ننجحوا كاملين. بغينا فاش يدوز الجهوي تقولوا لي راه جبت 18، جبت 19، oh my God حنا ناضي. okay، قلت لكم غتراجعوا المواد العلمية بثلاثة مزيان، غديروا لهم تمارين، داكشي جميل جدا. okay، الخميس في الصباح كتابة جميع الدروس. نقول لكم طريقه الحفظ ديالي، انا كنكتب، حفظ الدرس ديال التربية الاسلامية كنكتبو، حفظتو كندوز شوية كنكتبو، حيت نتوما ما غتعرضوش الدرس، غتكتبوا، تدربوا على طريقه الكتابه. كتبوا الدرس عاوتاني الاجتماعية الحرب العالمية الثانيه، ماشي حفظتو صافي سلام حفظتو هو انا، لا، غتهز دفتر، ورقه، اي حاجه، غتكتب الدرس. نسيتي على واحد الكلمة غتمشي تعاود تشوفها، نسيتي على واحد الفكره، واحد الجمله، واحد الحاجه، غتمشي تعاود تشوفها. اذا قلنا غتمشيو تكتبوا كاع الدروس باش تاكدوا من انكم حافظينها مزيان. في العشية غتكتبوا جميع القواعد ديال ال maths وال physique وال SVT، داكشي بسيط غتكتبوا. نهار الخميس خليو له الكتاب، كتبوا ال maths، équation، inéquation، a x، a x، كنديروا المجاهيل في جهه، المعالم في جهه، équation réduite، ها هي y كتساوي a x plus b، ها كيفاش كنحسبوا a، ها كيفاش كنحسبوا b، ال fonction شنو هي l'image، شنو هو l'antécédent، كيفاش كنحسبوا، كيفاش كنرسموا داله، كيفاش المهم كيفاش كنحلو système، substitution، داكشي. المهم خصكم تحاولوا تستخدموا فيه مزيان. وصلنا نهار الجمعه، غادي ديروا انجاز جهويات، خدموا جهويات ال maximum في كاع المواد please. شوفوا وما تضغطوش على راسكم صراحه، ولكن حاولوا ديروا شوية الجهد، حاولوا ال maximum ديروا. المهم واخا تعيا واخا هادي، ولكن ما تخرجوش على صحتكم please. المهم داكشي اللي المستطاع. السبت نفس الحاجه، غديروا جهويات، ولا حتى هو نفس الحاجه. المهم هاد 3 ايام خدموا فيهم جهويات. على فاش غدوزوا الجهوي غتعرفوا القيمة ديال هاد الجهويات اللي كتخدموا، ما تعرفوا انهم كيفيدوا بزاف فاش غادي تحط لكم امتحان جهوي. من بعد اثنين تخفيف الضغط، بارك عليكم قريتو بزاف، شوية غتنزلوا ال niveau، ماشي بزاف. مهم مراجعه قبل الاخيره، ديروا مراجعه قبل الاخرى، غديروا داكشي بسيط كذا كذا. الا باقي ناقصو شي قواعد، شي طريقه ديال الحل، شي حاجه، كل واحد وعارف راسو فين واصل. المهم داكشي غتثبتوه مزيان. ثلاثاء، oh my God، مراجعه خفيفه، حل تمارين قليله، تمارين بساط. بالك مثلا كنتي كدور في انستغرام بالك شي تمارين، خدموا، ما كاين زعما ما كاينلاش ما تخدموش، خدموا. مراجعه القواعد مهمه، القواعد المهمه، داكشي ديال l'équation d'une droite، داكشي بسيط دغيا راجعوا. تشاش تشاش عرفتو داك اللعبة ديال داك المراجعة ديال كتبدا تقلب في الكتاب كدير هذيك، ديروها النهار الاخر، ما ديروهاش في كلشي، ديروها النهار الاخر اللي قبل، خصكم تكونوا قادين غرض. استرخاء وقضاء وقت ممتع please. في المحلي، نهار قبل المحلي ما تسوقت. ما ديتها في شي محل، ما سوقيش انا في الحياه. باش خرجت، كليت، شريت، درت، ضحكت، خرج، درت كلشي، نسيت بلا راه عندي المحل، باش نهار الغد ليه دوز داكشي زوين هذا. المهم صافي، الله يسهل علينا كاملين، وان شاء الله كلشي غيدوز مزيان وما تخافوا ما تخلعوا. انا كاينه في انستغرام، صيفطوا ليا الا محتاجين شي حاجه. وان شاء الله كنضر ما نبقاش نلوح فيديوهات بزاف، كنضر غندير النهار الجهوي. المهم الا دا في انستغرام ممكن صيفط شي حاجه، ندير نلوح شي حاجه. في يوتيوب حتى النهار الجهوي وصافي. هذا غنخليه لكم في انستغرام، ديروا follow باش يبقى يوصلكم الجديد. نبقى نحط فيديوهات، النصائح وكذا. كتبوا لي في كومونتيرات الا محتاجين شي حاجه، ما عنديش مشكل نديرها. وتهلاو في راسكم، bye bye.